ليكو شو حلو هيدا الشارع، كله شجر بالثلج وبيوت، يعني شيء رائع جدا. كندا بأيام الثلج، بس سبحان الخالق، لك الشجر، wow. يعني هيدي كندا بالثلجات، يعني شغلة حلوة كتير. مشوا بالعاصفة، ايوه بيوقع الثلج عليكم، طقس حلو، مشاية حلوة. عن جد شغلة حلوة كتير. يعني في ناس مثلا بتكون مستغربة انه كيف العالم بتعيش بكندا، انه بهالثلج وبهالسقعة اذا فينا نمشي برا مثل القطب الشمالي يا حوي عم نمشي وبالثلجات واجمل المناظر. ليكم هلا منظر. فالحياة عادية جدا جدا جدا. شغلة كتير كتير حلوة. يعني شو بدنا نقول لكم، ما تنسوا تتابعوا الصفحة لتضل يجيكم فيديوهات بالشتوية مع الثلجات. يلا bye.